أهلا وسهلا فيكم. اليوم رح أحضر شرائح اللحم مع الفلفل على الطريقة الصينية. وصفة سهلة التحضير وسريعة، وممكن تتقدم مع الرز أو النودلز، وممكن تحضروا معها السبرينج رولز والدجاج الصيني اللي رح تلاقوا وصفاتها موجودة في القناة. قبل ما نبدأ بحب أذكركم إنه تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيه وتشوفوا وصفاتي السابقة. مكونات تحضير شرائح اللحم مع الفلفل على الطريقة الصينية: رح نحتاج إلى نص كيلو من شرائح اللحم الفيليه البقري، فلفل أخضر حلو مقطع إلى شرائح، بصل مقطع إلى شرائح، ثوم مقطع إلى شرائح، 4 ملاعق كبار من الصويا صوص، نص كوب من مرق الخضار أو الدجاج أو اللحم، معلقتين كبار من الأويستر صوص اللي هو صلصة المحار وهذا مكون اختياري، نص ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود، نص معلقة صغيرة من بودرة الزنجبيل وممكن نستعمل الزنجبيل الطازج لو متوفر، ملعقة كبيرة من النشا، ملعقة كبيرة من السكر، وزيت الطعام. في أول خطوة رح نتبل شرائح اللحم. بنضيف عليها نص كمية الصويا صوص، وهاي الخطوة مهمة حتى نركز نكهة الصويا صوص في اللحمة. بنضيف مقدار معلقة كبيرة من الزيت، وبنقلب هاي المكونات مع بعض حتى تتشرب اللحمة طعم الصويا صوص. وفي الآخر رح أضيف النشا، وسبب إضافة النشا حتى تحفظ اللحمة من جوا طراوتها وما تنشف. بعد ما جهزنا اللحمة وتبلناها رح نتركها مدة ربع ساعة في الثلاجة. الخطوة الثانية تحضير الصوص. بنضيف الأويستر صوص، مرقة الخضار، باقي كمية الصويا صوص، الفلفل الأسود، بودرة الزنجبيل، وملعقة السكر، وبنقلب المكونات مع بعض حتى تتمازج. وهيك صار عندي الصوص جاهز. على النار رح أضيف الزيت حتى أغطي قاع وعاء الطهي عشان ما تلزق اللحمة فيها. رح أضيف شرائح اللحم بشكل تدريجي عشان تستوي بشكل جيد وما تفقد طراوتها، وممكن أطبخ هاي الكمية الموجودة عندي على جزئين منفصلين. بعد ما استوت الكمية الأولى من اللحم رح أضيف باقي الكمية الموجودة عندي. في نفس وعاء الطهي رح أضيف الزيت، بنضيف البصل
وبنقلبه في الزيت حتى يدبل. بضيف الثوم بنضيف شرائح الفلفل الأخضر وبنقلي الخضار حتى تدبل. بنضيف شرائح اللحم اللي طبخناها وبنقلبها مع الخضار. وفي آخر خطوة رح أضيف الصوص اللي حضرته مسبقا، ورح أقلب المكونات مع بعضها حتى تشرب الخضار واللحم الصوص. وهيك صارت وصفتنا جاهزة للتقديم. ممكن نقدم اللحم مع الرز الأبيض أو مع النودلز، وممكن إذا بتحبوا تزينوها بالسمسم المحمص. وصفتنا سهلة وشهية ومتأكدة إنها رح تعجبكم. شاركونا برأيكم في التعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة، وشوفوا الفيديوهات السابقة، ولا تنسوا تفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم كل الوصفات الجديدة. وصحة وهنا مع فليفرز باي رنا.